هنعمل مع بعض النهاردة بسكوت الزبدة بالكيس الحلواني. بسكوت شوكولاتة. طعمه حلو جدا. مش هنشتري بقى من بره ونجيب بفلوس غالية. هنعمل مع بعض كيلو بسكوت هيرمي معاكي اكتر من 2 كيلو. طبعا هيوفر معاكي كتير جدا بدل ما تشتريه من بره بفلوس كتيرة. لا، هيبقى اقل من كده وانضف واحلى وطعم كمان جميل، وكمان هيبقى كمية كبيرة. زي ما انتوا شايفين البسكوت هش جدا وناجح من اول مرة، بمقادير مظبوطة جدا جدا. تنجح معاكي من اول مرة. هش خالص ومقرمش وجميل بجد وتحفة جدا. هنعمله مع بعض. نسمي الله كده ونصلي على سيدنا محمد، وهنشوف مقاديرنا هنعمله ازاي بطريقة بسيطة جدا وخطوات مظبوطة. معايا كيلو من الدقيق، ومعايا 400 جرام من السكر البودر، و750 جرام زبدة، و4 بيضات وبياض بيضة. وده الدقيق اللي انا استخدمته دقيق فلاور، او دقيق متعدد الاستخدامات، او استخراج 72%. هشيل نص كوباية دقيق واحط بدلها نص كوباية كاكاو خام. لازم طبعا انخلها كويس جدا عشان لو في اي تكتلات في الكاكاو الخام. وطبعا حطيت رشة ملح. هاخد بقى 750 جرام من الزبدة على 400 جرام من السكر البودر، وابتدي اقلطها كويس جدا. اضربها بالمضرب الكهرباء او في العجين. انا هنا حطيت الزبدة كانت متماسكة شوية. لازم طبعا تكون الزبدة بدرجة حرارة المطبخ عشان تتضرب معاكي كويس جدا وتبقى سهلة وهي بتتضرب. وممكن طبعا العجين ممكن يتكسر من الزبدة لو هي جامدة. لازم تكون بدرجة حرارة المطبخ. انا حبيت افكها كده وقطعتها علشان تتضرب معايا كويس جدا لغاية ما نحصل على قوام. هتشوفوا دلوقتي اللون اللي احنا عايزين نوصل له هيبقى شكله عامل ازاي. لازم الزبدة بتاعتي والسكر يتضربوا كويس جدا جدا عشان دي اول خطوات نجاح البسكوت. هتشوفوا القوام اللي احنا عايزين نوصل له هيبقى شكله ازاي. هوريه لكم دلوقتي بعد ما نخلط الزبده بالسكر. وكل طبعا لما يتضرب كويس هيبقى طبعا دي الكريمه بتاعتي بعد ما خلصت خلاص، اللي هو عجينه البسكوت بتبقى بالشكل دوت، علشان طبعا بنحطها في الكيس بتبقى مختلفه تماما عن بسكوت المكنه، بيبقى ماسك شويه. هبتدي بقى انا احطه في الكيس، وده التيب اللي انا استعملته بتاع البسكوت. وابتدي لازم اضغط كده بايدي ضغطه، ما اسيبش ايدي خالص وانا بشكل البسكوت، عشان لو سبت ايديكي هتلاقي فيها هوا فراغات طلعت هتروح قسمالك البسكوته. فلازم تكوني ضغطه كويس جدا وانتي بتعملي البسكوته ضغطه واحده، وتفضلي تسحبي لغايه ما توصلي لمقاس البسكوت اللي انت عايزاه. ده البسكوت الفانيليا حلو جدا وسهل جدا، مش بينزل بكل سهوله من الكيس، مش متعب ولا حاجه. بجد طعمه حلو جدا وجميل. اتمنى طبعا تجربوا نفس المقادير اللي احنا عملناه. انا هنا حطيته في الفرن، بدخل الاول تحت، وبعد كده لما احس ان اللون بقى لون ذهبي من تحت زي ما انتم شايفين كده طلعته تحت الشوايه. انا مشغله الشوايه فوق وتحت، وبقى البسكوت بالشكل دوت. شايفين لونه عامل ازاي؟ بجد تحفه والريحه جميله في قلب البيت، بجد جميل جدا. هنا نعمل مع بعض البسكوت بالشوكولاته. عندي كيلو دقيق وعندي 4 بيضات وبرده بياض بيضه وفانيليا ومعلقه بيكنج باودر ممسوحه، وده دقيق برده الفلاور اللي انا بستعمله. وبعد كده وهشيل نص كوبايه من الدقيق، هشيل نص كوبايه من الدقيق واحط نص كوبايه من الكاكاو الخام. وانا لازم طبعا ادخلها عشان ما اي تكتلات تبقى موجوده فيه. واقلب طبعا ذره الملح على الدقيق. عجينه من البسكوت الابيض تكوني بتعمليها حطيها في قلب الصينيه عشان تعرفي هو استوى ولا لا، عشان طبعا بيبقى لونه غامق عشان الشوكولاته مبقاش انت عارفه هو خلص استوى ولا لا. ابتدي ان انا طبعا ارصه في اي علبه من عندك. بحط كده كيس من التلاجة بفتحه وبرص البسكوت بتاعي وبغطيه برضو بكيس، ويفضل معايا زي الفل لغايه اخر واحده. بجد بسكوت طعمه حلو جدا وهش ومقرمش كده وجميل. وطبعا عملنا كميه كبيره من الكيلو. اتمنى يا رب يكون المقادير تنفذوها بالظبط، لان المقادير دي مظبوطه جدا جدا. طلع معاكي بسكوت ناجح 100%. مش تحتاري في مقادير، جربي المقادير دي وان شاء الله تدعيلي دعوه حلوه كده منك لما تعملي البسكوت، وان شاء الله هتنبهري بالنتيجه. النتيجة حلوة قوي قوي قوي، وبسكوت جميل جدا جدا.
احلى من كل المخابز اللي بره او اي محل بره ليه اسمه. يعني بجد البسكوت حلو قوي، وطبعا مش هنكلفه زي ما هنجيبه من بره ونعمل كميه كبيره. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم، ومتنسونيش بقى في لايك حلو منكم عشان الفيديو اكبر عدد من الناس يشوفوه. كل سنه وانتم طيبين، وعيد سعيد عليكم يا رب. باي باي.